پڑھتے سارے ہی نے پر سمجھ رب دی دین دی لوہے توڑ سند پہلے عبارت پڑھنا نبی سرکار دے فرمان دی پھر مطلب سمجھانا لم يتكلم في المهد الا ثلاثه عيسى ابن مريم وكان من بني اسرائيل رجل عابد يقال له جريج فابتنى صومعة وتعبد فيها قال فذكر بنو اسرائيل يوما عبادة جريج فقال بغي منهم لئن شئتم لأصبينه فقالوا قد شئنا قال فاتته فتعرضت له فلم يلتفت اليها فامكنت نفسها من راع كان يأوي غنمه الى اصل صومعة جريج فحملت فولدت غلاما فقالوا ممن قالت من جريج فاتوا فاستنزلوه فشتموه وضربوه وهدموا صومعته فقال ما شأنكم قالوا إنك زنيت بهذه البغي فولدت غلاما قال وأين هو قالوا ما ها هو ذا قال فقام فصلى ودعا ثم انصرف إلى الغلام فطعنه بإصبعه وقال بالله يا غلام من نبوك قال أنا ابن الراعي فوثبوا إلى جريج فجعلوا يقبلونه وقالوا نبني صومعتك من ذهب قال لا حاجة لي فيه في ذلك ابنها من طين كما كانت قال وبينما امرأة في حجرها ابن لها ترضعه إذ مر بها راكب ذو شارة فقالت اللهم اجعل ابني مثل هذا قال فترك ثديها وأقبل على الراكب فقال اللهم لا تجعل لي مثله قال ثم عاد إلى ثديها يمشق قال أبو هريرة فكأني أنظر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يحكي علي صنيع السبيل